أطفأ البارون 21 لقرية دانساني في ايرلندا راندل بلانكيت محركات آلات جز العشب في الأراضي المحيطة بقصره، وتخلى عن تربية الماشية في أرجائها، مفسحا أملاكه الواسعة للحيوانات البرية والفطر والمستنقعات، إذ أن هذا الرجل الثلاثيني الملتزم قضية البيئة راهن على ترك الطبيعة تنمو على طبيعتها. فبمبادرة من سليل الأسرة التي تسود منذ 900 عام هذه المنطقة الواقعة على بعد 25 كيلومترا شمال غرب دبلن، حصل تغير جذري في طابع جزء من الأراضي المحيطة بقصر دانساني. I sort of felt a sort of sense of duty towards the environment here because my role is I'm a caretaker of this estate for this generation. And the estate is not just the castle, it's also the land, but it's also the environment. قبل 8 سنوات أطلق هذا النباتي مشروع راديكال لإعادة تحويل أراضيه الشاسعة، فأخرج منها قطعان الماشية، وتوقف عن قص العشب بالجزازات، وترك الطبيعة تنمو كما يحلو لها. When I started this, it was a secret. For the first 5 years, nobody knew what I was doing. In fact, the locals thought I was a moron. They thought I was just decadent, destroying the land for no reason. ومع أن إيرلندا معروفة بوفرة أراضيها الخضراء مما جعلها تستحق عنها تسمية جزيرة الزمرد، باتت الأراضي الزراعية تشكل ما نسبته 65% من مساحتها، وتشكل تربية الماشية بحسب الأمم المتحدة مصدر 14% من انبعاثات غازات الدفيئة العالمية. ومن شأن استعادة الأراضي البرية أن تحد من انبعاثات ثاني أكسيد الكربون، إضافة إلى ما لها من منافع أخرى كتعزيز التنوع البيولوجي.